السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على بيرميتاسيون. راح نديروا فيها دوز اكزرسيس. كنا ديجا هضرنا على في دو فيديو اللي فاتوا، كنا هضرنا على لا كومبينيزون، لارونجمون، بيرميتاسيون. عرفنا كاملين، عرفنا كلهم، وعرفنا كيفاش نديروا لا ديستانكسيون بيناتهم. اليوم ان شاء الله غنديروا دوز اكزرسيس فيهم permutation. Alors, maintenant, avec les lettres du mot science, combien peut-on former de mots de 8 lettres ayant un sens en nom? يعني هاد le mot science اللي فيه شحال من كلمة، شحال من lettre؟ فيه 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك هنا كاين 8 lettres، كاين 8 lettres. هاد ويليت هادي قال لك شحال نقدروا نخرجوا من هاد 8 لتر، شحال نقدروا نخرجوا من كلمه. الوغ بالنسبه لهنا هادي ان ساجي دين بيرميتاسيون. بوركوا؟ حيت هاد 8 ديال لي لتر كاينين غنستعملوهم، دونك ماشي بحال. دونك كا ايتيكالا ان، صادير بان هاد الكلمات كاملين، هاد لي لتر كاملين غنيتيليزيهم. دونك كا ايتيكالا ان. Donc, il s'agit d'une permutation, ولكن avec remise ou sans remise. Avec remise, c'est-à-dire avec répétition. واش هادي كتبان لكم avec répétition ولا sans répétition؟ avec répétition. Pourquoi؟ حيت عندنا اس كتعاود دو فوا، عندنا سي كتعاود دو فوا، الوغ وعندنا او تاهي كتعاود دو فوا. دونك avec répétition. دونك غنستعملو لا رولاسيون ديال permutation اللي avec répétition. Alors, je n'ai la relation de permutation avec remise. Il y a P de n est égal à quoi? Est égal à شحال من lettre عندنا؟ 1 2 3 1 2 3 4 6 7 8. Donc عندنا 8 lettres. عندنا 8 lettres. C'est quoi؟ عندنا اس فك سير هذوك لي lettres اللي كيتعاودوا دو فوا ولا 3 فوا ولا 4 فوا، غنشوفو على حساب. دونك هنايا عندنا اس كتعاود 1 2، دونك دو فوا. عندنا لا ليتر او كتعاود دو فوا، دونك 2 فاكتوريال. وعندنا سي كتعاود دو فوا، دونك 2 فاكتوريال. الوغ 8 فاكتوريال هي 8 7 6 5 4 3 2 1. هنا 2 فاكتوريال، 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2 هي 8. دونك 8 تجمع 8 بقات 7 فاكتوريال، 7 في 6 في 5 في 4 في 3 في 2 في 1 هي 5040. الوغ هادي باش عرفناها بيرميتاسيون قلنا حيت 8 ديال لي غنستعملوهم كاملين، يعني كا ايتيكال ان. ديجا كنا هضرنا على لا كومبينيزون بالنسبه لا ديستانكسيون ما بيناتهم بين البيرميتاسيون. بالنسبه لا كومبينيزون او لارونجمون كنستعملوا ديما بي كتكون انفيريور ا ان، كتكون ان هي الكبيره، كتكون ديما ان. مثلا عندنا 8 سحابات كنهزو منهم 3 من 8. الوغ راه ماشي بيرميتاسيون. غنمشيو مينتونون غنمشيو ليكزارسيس 2. ليكزارسيس الثاني فوالا. بالنسبه هادي هضرنا عليها، هادي كتسمى افيك ريبيتيسيون. افيك ريبيتيسيون. الوغ في ليكزارسيس 2 دو كومبيان دو مانيير بوتون كلاسي 4 انديفيدي. 4 انديفيدي بغينا نكلاسيوهم، بغينا نكلاسيو 4 انديفيدي. قالك دو كومبيان دو مانيير بوتون كلاسي 4 انديفيدي. الوغ في هاد ليكزارسيس تا هو فتا هي il s'agit d'une permutation. Pourquoi؟ حيت 4 انديفيدي غنيتيليزيوهم كاملين، ولكن هنا غنيتيليزيو لا رولاسيون ديال 4 فاكتوريال. 4 فاكتوريال. الوغ هي 4 fois 3 fois 2، 4 fois 3 fois 2 fois 1. 4 fois 3 est égal à 12 et 24. Donc 24 ديال لي مانيير. اذا نتمنى نكون شرحت لكم مزيان، وما تنساوش تابونا في لاشين، ولا كان شي تساؤل مرحبا، و بون كوراج اي بون شونس.